جايه ورايحه، لكن اليوم تكتيك عمل غير انضباط عالي جدا ما بين الفريقين. وهنا لدينا جونزالو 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 جونزالو، الله بدأت الحكاية وسجل بغداد، بدأت الحكاية وسجل بغداد بنجاح أول أهداف الزعيم. تأتي الآن عند الدقيقة العشرين، لم يتوانوا. نعم، مرور أتى في الجهة اليمنى، وبعد ذلك هو هدافهم، هو يعرف طريق المرمى، هو يسجل في كل لحظة تسنح له الفرصة، وبذلك يضع الآن السد في المقدمة عن طريق بغداد بنجاح، يسجل أول أهداف المواجهة بعد العمل والمرور في الجهة اليمنى. هذه الكرة التي وصلت، وهذا المرور الله على الإكوادوري، مر وبعد ذلك ترك وحيدا بخمسة أسماء بكثافة عددية. كيف سجل بغداد؟ لأنه يحمل من الذكاء الكبير والكثير، ولذلك استطاع أن يضع لدينا الزعيم. شوف عكس اتجاه البكري من أمام اثنين مدافعين، حطها الفار يقول تعال، الفار يقول هناك أمر على بغداد. ها في مسك على بغداد قبل لا تلعب الكرة. شوف المسك، قال لهم قرب قرب قرب. في شد، في شد شوي. شوف تيشيرت نبيل عرفان انسحب شلون. شوف خليك على التيشيرت، شوفه انسحب وانترك ولف عليه ودار وسجل الهدف. سيلغى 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 سيلغى. نعم، تم إلغائه، تم إلغائه، وبالفعل هدف يلغى بداعي الشد. شوف هذه كاميرتنا هذه احنا. ها شوفه التيشيرت ارتفع راح ونزل، وبعدها خلص انتهى الامر واضحه.